إنك تلاقي أشخاص عم يبكوا معك، بيعيشوا وجعك، بيعيشوا ألمك، بيعيشوا فاجعتك، بيحطوا حالهم محلك. بشكر الجميع اللي وقف معي عن جد، يعني يبلي ويعين، أجت الإعانة الإلهية، ابتلاني فأعاني. محبة الناس شغلة لا تقدر ولا توصف. الشيء اللي عمله غيث، محبة الناس من القلب إلى الآن. قد ايه كبروا القلب رفقاته لما شفناهم، رفقاته ورفقات غزل أكيد كمان. رفقات غزل كمان. تمام، لما شفناهم عم يجمعوا مصاري كرمال يوزعوا مي للناس على روحهم، لما شفناهم عم يحطوا صورهم، لما شفناهم عم بيتصدقوا، شيء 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 يعني ملفت للنظر وشيء مبهر. أشخاص تحت سن الرشد، يعني 14 سنة، 13 سنة، 16، 12 سنة، 16، 15، رفقات غيث 18، يعني بتحسنهم تقول إنه أصبحوا رجال، بس الفكر الموجود عندهم الأصالة، الود، محبة، الإخلاص، محبة، الإخلاص، السلام، جمع وألف غيث بمقتله. هذا اللي صبرني، هذا اللي قواني. أنا لما أشوف أصدقائي وأصدقاء غيث وحلب، مشكورة حلب، مدين أنا إلى لحلب بهي الوقفة، بهالمصاب اللي صار معي أنا. كل الناس كانت موجودة. الأمانة في دمشق، في اللاذقية، في حمص، في كل المحافظات، بعيدين بس قريبين على تواصل بشكل يومي. خلينا مثل ما بيقولوا يعني نعمل شيء حلو لغيث، نعمل شيء حلو لغيث.